أبي الغالي، وبعد أن كنت لي سندا في دنيتي، كنت أنت أول من علمني كيف أخطو أول خطوة في حياتي، وكنت أمنا وأمانا من مخاوف العالم ومن بشاعة هذا العالم. فبرحيلك أصبحت دنيتي مظلمة، رحلت وتركتني وحيدا أصارع أنواع الهموم بمفردي. أبي الغالي، رحيلك قد مزق قلبي الذي لطالما اشتاق إليك، بجميع أحاسيس قلبي الذي بكى شوقا إليك. أسأل الله العظيم مالك الملك ومالك يوم الدين أن يجعل الجنة دارك، ويشمل روحك بواسع الرحمة والمغفرة، وأن يجمعنا بك تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. هذه الكلمات مهداة من ابنه نبيل الحيي إلى والده المرحوم السيد مطهر عبد الله صالح شرف الدين.